السلام عليكم شباب، شلونكم؟ معكم علاء من قناة علاء جيمر. اليوم عندنا حلقة جديدة. اليوم طبعا عندنا حلقة بلعبة كلاش اوف كلانس. طبعا اصدقائي بلعبة كلاش اوف كلانس من ضمنهم ليث العراق اللي عنده قناة منوعات. طبعا دول اصدقائي يعني من ايام قديمة. طبعا يعني هم قالوا لي انه نسوي clan احنا ال YouTubers، فقلت ليش لا، خلينا نسوي. فطبعا انا راح اطلع من هذا ال clan الخايس، حشاكم. اي طلعنا، هسه نروح لفكرة ال clan. والله ما ادري راح اسميه، لا معود، جمع ال YouTubers اسميه. لا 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 لا، راح اسميه عراق ديفل. والله ما هي ديفل تنكتب هيج، ما ينفع. يلا خليها هيجي، نخلي الشعار شلونه؟ شعار هيجي. انا احب ذاك الشعار، احب هذا الشعار انا، هذا الشعار. لا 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 معود، اي هذا احبه انا. بس نخلي anyone can join، هذا نخليهم صفر مثل العراق. شباب راح اترك لكم رابط الهاشتاج. شنو رابط الهاشتاج؟ شلون راح اترك لكم الهاشتاج مال هذا ال clan اسفل ال description، اسفل الفيديو. يلا هسه نسوي clan. وطبعا سوينا clan شباب. طبعا هي السلسلة يعني بدي كلاش اوف كلانز سلسلة، يعني شلون افهمكم، يعني انا مليت من كلاش اوف كلانز، انا صار لي سنتين العبها، يعني شلون مليت من عندها. وشباب اذا رادوا الشباب يعني اصدقاء، لو يعني انتو كتبوا بالكومنتات نسوي clan بكلاش رويال ايضا، براحتكم، انا مو بكيفي. فشباب هذا هو clan، اللي يريد يحفظ اسمه هذا عراق هيجي وكلن capital، واصلا الهاشتاج بال description. يلا شباب، لا تنسون ال like وال subscribe وال comment وال share. كان معاكم علاوي من قناة عراق جيمر. مع السلامة.